Which flavor do you want? Okay, I'm gonna open it now. And I want it. Oh, help Yeah. me. I want this one. Okay, this one? Yeah. Okay. صباح الخير يا وجوه الخير، نتمنى كامل تكونوا بخير، واللي تابعوا الفيديوهات تاعي كامل يكونوا بخير. حبيت نقول لكم شكرا شكرا، يعطيكم الصحة على les commentaires تاعكم على les فيديوهات اللي ما قبل، اللي دخلوا جدد لقناتي كاين ما شاء الله، يعني دخلوا القناة. نقول لكم مرحبا بكم في عائلتنا الصغيرة. الناس اللي مازال ما ابوناوش نقول لكم واش راكم تستناو، ابونيو في القناة باش يلحقكم كل جديد. حابة نقول لكم تاني تسمحوا لي ما رانيش نحط daily les vidéos، الله غالب، لاسباب متعددة، من بينها ما كنتش حابة نحط les vidéos والعالم راهو يشهد كارثة كيما هذه راهي صاريه. تاثرت بزاف بخاوتنا اللي في تركيا وخاوتنا اللي في سوريا، ربي يصبرهم عليهم، انا لله وانا اليه راجعون. رغم انها شوية retard mais ما كنتش حابة نشوف ما قبل les vidéos، بصح دركا كي راني نشوف تاثرت بزاف وقلت ما نزيدش نشوف les vidéos كيما هكذا. على هذيك اللي كانت نفسيتي شوية تعبانة ما قدرتش نحط الفيديو même que وجدته عندي يومين. حابة نقول لكم بلي هادو هما les macarons، كانوا دايرين هاد ال magasin هذا جاي في تورونتو، بنان بزاف بزاف بزاف. والحانوت هذاك كان رايح يغلق، يعني يولي يخدم sur commande في ال birthdays وال parties، فكان داير promotion على هاد الماكارون. كي شاف راجلي في هاد الحانوت store هذايا جاب ال flavors كامل، ما نكذبش عليكم روعه. اليوم ما حبيتش نكتر بزاف الماكلة، حبيت ندير حاجة healthy وحاجه traditionnelle تاع الجزائر، وما كاش كيما الجواز تاع مالاتنا اللي كبرنا عليهم، اللي تخدم غير بالثوم والكابويه الزروديه والبطاطا والحميصه، يعني هايل. وانا ماكلتي دائما يا بالكسرة مطلوع يا كسره فطير، فدرت معاه في المقابل كسره تاع الفطير. بعد ما شربت القهوة وشربت الفيتامينات تاوعي بديت نيتواي في الحالة. كما تعرفوا قلت لكم في الفيديوهات السابقة ما نخدمش كل حاجة دفعة واحدة، تسمى كل خطرة ندير حاجة، puisque عندي وليدي à chaque fois يتقلق، à chaque fois يبدا يبكي، كي يشوفني يحب يترفد، فنروح هنايا ندير حاجة ومن بعد نعاود نروح لعند ياسين، ندير حاجة واحدة أخرى ومن بعد نعاود نروح لعند دانيا. راكو تعرفوا التربية مع المسؤوليات تاع الدار، فكنت ندير كل حاجة ندير منها شوية شوية ونروح ندير حاجة واحدة. وشنو ياسين؟ علاش راني مخليته؟ كل ما نقول نحيه ما نحيش، ننسى كل حاجة. وين راك رايح؟ ها راه البرد حمد. شوف الناس كيفاش مبسوطين. هادو les vrais Canadiens ماشي كيما حنا. voilà ولادي زادوا هنا كيفاش انايا راني نهضر على عمري déjà راني حابة نعطس. شنو انت كيفاش تعوزي؟ الحمد لله. نحي يدك، نحي التليفون تاع خليني نشوف rétroviseur. شوف rétroviseur. قلت لي مليح شوف. دانيا, you must listen to your teacher, okay? Yes, Dania, Okay, please, mommy? okay? You don't have to be afraid. Understand, mama? Okay. Be careful, mama. البنات، هذا هو المكان اللي دير فيه دانيال دروس السباحة تاعها. فيه دروس مختلفة، حتى فيه daycare، فيه كلش. هاد ال community center هذايا ما تخلصش فيه بزاف، والدروس اللي تما كيكونوا ب les saisons. دركا لازم نروح ندي دانيال تبدل حوايجها. دوك نوري لكم بلاصه. كان الحال شوية بارد شوية عليا انا، بصح الناس normal ماشي même pas لابسين les vestes تاعهم. Baby, you're gonna change her clothes? Oh my God. We're gonna put it here. Come on. عاودنا رجعنا للدار، جبت امورات، قضيت شوية صوالح اللي كانوا خاصني، وما طيبتش، كنت ما طيبتش parce que كان ما كملتش شغلي بكري، وكي دينا دنيا ديناها للدروس تاع واحد شوية 4 هكاك، فما كانش عندي الوقت نطيب العشاء ونخرج، فما طيبتش. جبت معايا دجاجه من Food Basics، الدجاج تاعهم هايل، خير من بلايص واحد اخرين. قلت لكم الدجاج تاعهم هايل. ستفت اموراتي وحضرت شوية شلايط باش قعدنا تعشينا. But maybe this is a surprise, Mama. No, that's not. Don't speak English. Yeah. Stop. Mom. البنات، كان هذا فيديو نهار اليوم، ان شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم. نتمنى يكون عجبكم. ما تنسونيش وما تبخلوش عليا ب commentaire، حطوا لي j'aime باش تشجعوني على المواصلة. في المقابل انا راح نخلي لكم ال link تاع القناة تاعي الثانية تاع البودكاست، لانه ابتداء من يوم الغد ان شاء الله راح نحاول انه نحط فيها قدر الامكان. قناة البودكاست هي قناة نهضر فيها على بعض من المواضيع، اذا حبيتوا انكم تدخلوا فيها وتشاركوا، ربما المواضيع تهمكم وربما تستفادوا منها لأنها مواضيع من عمق الحياة. كما قلت لكم نحط لكم ال link تاعها في أسفل صندوق الوصف اللي راهو intéressé. أنا نشوفكم في الفيديو الجاي إن شاء الله. نقول لكم أحبكم، أحبكم في الله. ما تبخلوش عليا وما تنسونيش بدعواتكم، وربي يفرجها على أهلنا وناسنا، وربي يرحم أمواتنا ويشفي مرضانا إن شاء الله. اللي عنده شيء في باله ربي يحققه له، اللي عنده حاجة راهي حابست له إن شاء الله تتيسر أموراته، اللي عنده إنسان عزيز عليه بعيد إن شاء الله يجيه ويتلاقى به، وكذلك كذلك كذلك اللي عنده أي غاية في الحياة وحاب يحققها أو هدف ما يتغاضاش، ولازم keep going ويمشي ويكرر ويعاود ويطيح وينوض حتى يحقق أهدافه، لأنه الحياة ماشي سهلة، ما كانش حاجة تجيك بالسهل، لازم دائما حنايا نحاولوا فيها إلى غاية وصولنا إلى أهدافنا. كان هذا قلت لكم فيديو نهار اليوم. نشوفكم إن شاء الله في الفيديو الجاي إن شاء الله. تهلاو في رواحتكم، تهلاو في أهلكم ومالكم والناس اللي تحبوهم. سلام. I'd rather Voilà.